هاد الوصفة اللي غادي نشارك معاكم اليوم كتقوي المناعة، كتعالج السعال الحاد والكحة المزمنة. عندك نزلات برد حادة، كتعاني من الانتفاخ في اللوزتين، عندك أيضا التهاب في الحلق. اليوم غادي نشارك معاك وصفة رائعة جدا للكحة، للسعال الحاد، لنزلات البرد الحادة، لضيق التنفس. وصفة ما غادي تلقايها في حتى شي بلاصة. هاد الوصفة هادي تغنيك على الأدوية. اقسم بالله العلي العظيم البنات بالله ملي كتستعملي الوصفات الطبيعيه كداومي عليها 3 ايام فقط الى عندك كحه، سعال حاد، كل شيء كيزول مع هذه الوصفه اللي غادي نشارك معاك اليوم. جربيها وتفكريني، جربيها لوليداتك الصغار، جربيها ايضا حتى بالنسبه للناس الكبار. هذه الوصفه هذه طبيعيه 100%، كتقضي على البكتيريا اللي كتكون عندكم في الجسم ديالكم. ايضا هذه الوصفه هذه مضاده للالتهاب انتيبيوتيك طبيعي البنات. تقدري تحضريه في البيت ديالك. فهاد الوصفه كيف قلت لكم عندي هنا 2 فصوص ديال الثوم، عندي هنا حامضه واحده اولا ليمونه واحده، وعندي هنا برتقاله واحده اللي صغيره، عندي طرف ديال الزنجبيل الاخضر، سكينجبير عرق، عندي ايضا القرنفل، تقريبا واحد الكميه قليله من القرنفل. فهاد المكونات هادو هما اللي غادي نحتاجو في الشوربه اللي غادي نحضر معكم اليوم. اقسم بالله دوميها 3 ايام غادي تنساي السعال الحاد، ضيق التنفس، نزلة البرد الحاده، كتعاني من الزكام. هاد الوصفه هادي ما غادي تلقايها في شي بلاصه، وكنتمنى تبارطاجيوها مع الجميع باش تعمل فائده للكل. راه الدواء ما عنده حتى شي منفعه لكم، راه مضر بالصحه. كل ما كتستعملي وصفات طبيعيه تعالجي بهم الذات ديالك، كل ما كيكون احسن، لانه الادويه الصراحه ما مزياناش للجسم ديالنا، كناخذوها بكثره واكيد كيكون عندها ضرر للجسم ديالنا. كل ما كتاخذوا هاد المكونات الطبيعيه كدواء طبيعي كوني على يقين المناعه كتقوى في الجسم ديالك، كتكوني عندك المناعه قويه، وايضا كتشافي بسرعه. فهذه وصفه كتفيدك في الجسم ديالك، ما عندها حتى شي ضرر على الجسم ديالك. كتاخدي دوك 2 الفصوص ديال الثوم الكبار، كتشديهم، كتنقيهم، كتحيدي لهم القشره. ايضا غادي ناخذ هاد الزنجبيل عرق حتى هو كنقطعه وكنحيد له القشره ديالو، وكنستعملو حتى هو في الوصفه ديالي. كننصحكم انكم تستعملوا سكينجبير عرق، راه زوين بزاف بزاف، كيقوي المناعه ومضاد للالتهاب. ايضا غادي ناخذ هاد الحبات ديال البرتقال والليمون، غادي نغسلهم وغادي نبدا نحضر معكم الوصفه ديالي. وكنتمنى اخواتي تبارطاجيو الفيديو مع الجميع باش تعمل فائده للكل، وتخليو معكم واحد لايك في هذا الفيديو باش يزيد يوصل لاكبر عدد من الناس. هنا كناخذ واحد الكاسرونه اللي غادي نحضر فيها الوصفه ديالي. دوك الفصوص ديال الثوم كنقطعهم على 2 وكنوضعهم بهذا الشكل هذا. كناخذ هاد الحبه نتاع البرتقال وكنقطعها بالقشره نتاعها، فهي غنية بالفيتامين سي وكتساعدكم بشكل كبير باش كتخلصوا من الزكام. هنا عندي سكينجبير عرق كنشدو حتى هو وكنقطعو قطع صغيره. كناخذ هذاك القرنفل اللي عندي، القرنفل رائع جدا لضيق التنفس. الناس ديال لازم اللي عندهم ضيق في التنفس كنصحكم بالقرنفل. كتاخديه كتضيفي دوك الحبات ديال القرنفل، كتاخدي هاد البرتقاله حتى هي كتشديها، كتقطعيها بالجلوف تاعها اولا بالقشره نتاعها، وكتقطعيها لقطع صغيره. كل ما قطعتوا هاد العناصر قطع صغيره كتسهل عليكم باش دغيا كتحضر لكم الوصفه. حاولوا نتوما تصغروا على هاد تصغروا يعني القطع على كيف ما كنقطعهم انا، زيدوا صغروهم اكثر واكثر كيكون احسن. صافي غادي نقطعهم بهذا الشكل هذا. هاد الوصفه هادي والله العظيم البنات راها كتقوي المناعه بواحد الشكل اللي ما تصوروش. 3 ايام كتهناي من داك السعال اللي عندك، ضيق التنفس، الزكام، نزله البرد الحاده كيعالجها هاد المشروب هذا اللي غادي نشارك معك. صافي هنا من بعد ما كتوضعي هاد العناصر كامله في هاد الكاسرونه، غادي نملأها بالماء. الماء غادي نملأ القدر اللي غادي يغطي ليا هاد العناصر هادو. كل ما استعملتي كميه كثيره كل ما كتاخدي الماء على حساب اللي يغطي لك القدر ديال هاد المكونات. كنتمنى تكونوا فهمتوني. يعني ما كتاملئيش الكاسرونه كامله بالماء، كتغطي غير القدر ديال العناصر اللي عندك. صافي غادي نمر باش نوضعها فوق النار، نخليها تغلى تقريبا واحد المده ديال 10 ديال الدقائق.
ولا 7 ديال الدقائق، ما بين 7 دقائق و 10 دقائق. هاد العناصر ما خاصناش يطيبوا مزيان، خاصنا نخليو الفوائد ديالهم يعني تبقى في هاد الخصائص ديالهم يبقاو لينا. يعني غادي نستعملوهم طريين وفي نفس الوقت كنغليو عليهم الماء واحد شويه باش كيطلقوا لينا، بحال مثلا القرنفل كيزيد يطلق لكم الفوائد ديالو. صافي غير وكان كيبدا يغلى تقريبا واحد المده ديال 7 ديال الدقائق حتى ل 10 دقائق، كطفيو عليه النار، كتجيبي الميكسور وكطحني مزيان مزيان. كطحني هاد المشروب هذا. حاولي الا كان عندك خلاط كهربائي كتسني حتى كيبرد، عاد كتبداي طحني فيه مزيان هاد العناصر، ومن بعد كترجعيهم فوق النار. ملي تبغي تاخدي هاد المشروب كتسخنيه. الا كان عندك خلاط يدوي بهذا الشكل هذا، فراكي كتبقاي طحني مزيان وهو مازال سخون، وكتاخدي هاد المشروب هذا مباشره. كنطحنوا دوك الحبات ديال القرنفل حتى هما كنطحنوهم. هاد العناصر كامله يعني كيكونوا مازال ما طابوش معاكم. كيف ما كتلاحظوا داك الليمون راه مازال عندي، مازال ما طابش مزيان. البرتقال الثوم حتى هو يعني ما طايبش مزيان، راه مازال خضر. انا قلت لكم غير وكان كيبدا يغلى معاكم داك الماء واحد المده ديال 7 دقائق، صافي كطفيو النار. صافي كنطحن الكل جيدا كيف ما كتلاحظوا معايا حتى كيولي ليا على شكل شوربه اللي كيكون القوام ديالها خاتر ماشي خفيف بزاف. بغيتو تطحنوا وتزيدوا الماء وتطحنوه مزيان تاخذوه على شكل مشروب بحال العصير، ممكن اكيد. بغيتو تاخذوه على شكل شوربه اللي يكون خاتر معكم، فاكيد ممكن. انا هنا درتو على شكل شوربه. بغيتو تكثروا تزيدوا الماء وتطحنوه على شكل مشروب، ممكن اكيد. انا خديته على شكل شوربه. الا بغيتو تاخذوه على شكل مشروب حاولوا تصفيوه باش هكذا تاخذوه بسهوله، ما كاين حتى شي مشكل الا صفيتو هاد العناصر هادو. صافي هنا غادي نطحن الكل جيدا كيف ما كتلاحظوا معايا، وغادي ناخذ هنا واحد الزلافه كيف ما كتلاحظوا معايا، نص زليفه، غير نص زليفه، ما تاخديش زلافه كامله، نص زليفه. كل نهار فطري لي يا اختي بهاد الزلافه هادي على الريق، على الريق خديها زلافه من هاد المشروب هذا على الريق. قدرتي تاخديها 2 مرات في النهار كوني على يقين ما كاملاش 3 ايام تولي مزيان. كل نهار راه 3 ايام كتبان فيك النتيجه، ما كتبقى فيك لا سعال حاد لا زكام لا نزله البرد الحاده. خدي هذه كل نهار على الصباح مع الريق، شربيها وما تفطريش من وراها مباشره، تسناي واحد شويه عاد فطري. راها كتعالج ضيق التنفس، السعال كيزول منك، مضاده للالتهاب. البنات هذه غير جربوها وغتشكروني عليها. ديروها لوليداتكم، الا بغيتوا وليداتكم ديروها لهم مع العسل، راه غادي يبغيوها، يكون عسل الحر ولا حتى ديروا السكر ماشي مشكل. ديروها لهم وعطيوها لهم يشربوها، راه دقه بطله. وغادي تشكروني على هذه الوصفه هذه. كنتمنى تبارطاجيوها مع الجميع وتجربوها، والله يشافيكم كاملين. وما بقى لي الا نقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو المقبل ان شاء الله مع وصفه جديده.